Once again نتقربع ونشري ارخص X3 في المانيا الكل، 2 litres diesel. Niveau carrosserie، الكرهبة هذه en très très bon état. كيما تشوفوا لهنا ما فيها حتى طرف صديد، الدنيا كلها مركحه. عندك لهنا شوية صديد في الفرانات، اما ما يقلقش على خاطر الكرهبة عندها 6 اشهر ما تحركتش. جينا نحلو في الباب التلاني نلقاوه ما يخدمش على خاطر ال batterie زاده ميتة فيه، دخل شوية ماء لهنا وشوية زاده ماء لهنا، اما هذا زاده ما يقلقش. اما هاو شنو يقلق؟ الراجل اللي خديت ما عنده كرهبة قال لي عنده مشكلة في البومبه نتاع المازوت، اما من بعد تبين انه المشكلة ماهيش في البومبه نتاع المازوت، على خاطر اول ما ديماريت خرج المازوت من ال canal هذيا، على خاطر هما ال mécanicien اللي هزها له حلها وقال له راي الكرهبة هذيا يلزمها 3000 اورو باش تتصلح. احنا قنطرنا على الكرهبة هذه خاطر عجبتني، كيما تشوفوا dans très bon état، باش ناخذوها وخذيناها وباش نهزوها معنا الحانوت. ما نجمش نديماريها على خاطر ما عنديش المفاتح ال plat باش نجم نسكر الموتور ونهزها معايا للحانوت. على هيك يلزمنا نكركروا الكرهبة هذه للحانوت. We will see if we will make this car start. زعما تنجح؟ زعما good deal؟ We will see. Stay tuned and peace out. هذه ارخص X3 في المانيا، واليوم باش نحاولوا نخدموها. على هيك مشينا للجراج. نجيو نهزوا ال matériel ومن بعد نمشيو للكرهبة. Let's go. الكرهبة شريناها وفيها مشكل في الموتور، على هيك هزينا المفاتح هذوما اللي قعدوا ناقصين من المرة اللي فاتت. شدينا ثنيه وزدنا شربنا قهوة في ثنيه باش تقصرها. لبست les gants، حليت ال engine bay. ال batterie اللي في الكرهبة كانت ميتة، على هيك زدتها batterie اخرى باش تعاونها، وبدينا نعملوا في ال rassemblement تاع القطايع اللي نحاهم mécanicien باش عمل ال test. وانا في الحكاية كل مخي يخمم كان زعما نوصلوا نخدموا الكرهبة هذه ولا لا، زعما باش يديماري الموتور اليوم ولا لا. الحمد لله الامور مشات سموث، ما صرناش مشاكل. ركبنا القطايع الكل، وذوما القطايع الاخرانيين اللي باش نركبوهم ونكبسوهم. يا جماعة، كما تشوفوا وزن الموتور شايح، فماش زيت. عندك هذية لازمها تتبدل. الموتور شايح، ما فماش. شفت كيفاش جو به زيوت مريقل، ما فما شيء spécial هكا bizarre هكا. سكرنا توا الموتور، تو باش نجربوه. هاي نجربوه ونقول لكم. توا كملنا سكرنا الموتور باش نجربوا نعملوا test، زعما تخدم، زعما تخدم يا جماعة. هاي نشوف. So excited. Oh, the battery is dead. زعما تخدم؟ Oh، ال batterie طايحة، ال batterie ميتة شوية، اما عملت هكا بوادر démarrage. اه shit. هاي نعمل طلع الموتور. باهي، ما عندناش تويكا تسريب نتاع مازوت. Batterie هذه ميتة. ال batterie اللي ركبناها في الكرهبة ميتة يا جماعة. على هيك جبت ال CLK وجبت لك الكابلوات وزدت ركبت الكابلوات من ال batterie متاع ال CLK لل batterie متاع ال X3، هكاك باش زاد ال batterie متاع ال X3 تتشارجا و en même temps زاد تاخذ power من عند ال CLK. زعما تخدم يا جماعة؟ Okay. تحسوها ميتة يا جماعة، ما فهم شيء. هاي نمشي نشوف الموتور. نحاولوا مرة أخرى يا جماعة. فهم شيء، جملة صفر. نجيبوا لها ال diagnostic. يا جماعة، هاهما ال défauts اللي خرجوا لنا. نبدا لكم من الأول. وهذوما باقي كل جو باهي باهي. انا شو باش نعمل effacement défaut مادام مسجلين معنا نحن، ونشوفوا من بعد شنو باش يعطي. نشوفوا هما les défauts qui persistent. Surveillance de pression du relais lors du démarrage de moteur. هذوك هما نفس ال défaut ات، هما بيدهم. شوفوا هذه شنو يا جماعة. ال résultat final، قالت لنا انه الكرهبة هذه فيها ال Hochdruckpumpe، ال high pressure pump، هي المضروبة، يلزمها تتبدل ولا ما نعرفش exactement. لازم نزيد نعملوا recherche اكثر شنو لازم نعملوا exactement، اما هي المضروبه وهي على هيك الموتور مش قاعد يدمرش. هذا ال résultat. لازمنا نشوفوا توا ايش باش نجموا نعملوا مع الكرهبه هذه in the next days. نجيبوها للجراج and we will see. اما توا ال défaut اللي عندنا هو ال high pressure pump. وصلنا للدار يا جماعه، والمشكلة في الموتور طلعت انه ما عندناش ال pression اللازمة باش les injecteurs يتحلوا في وسط الموتور. معناتها يجم يكون البومبا ماهيش قاعدة توصل في pression المطلوبة باش يتحلوا les injecteurs، والا زاده يجم يكون حاجة اخرى في وسط الموتور. وعلى هيك يلزمنا نهزوا الكرهبه للجراج، نشوفوا شنية ال panne exactement، ومن بعد نشوفوا اذا كان الكرهبه باش تخدم ولا لا. So stay tuned and see you soon.